السلام عليكم، ازيكم حبايبي؟ يا رب تكونوا بخير، يا رب تكونوا في احسن حال. تعالوا بقى نعمل النهارده مع بعض شويه رقاق فلاحي كده. ينفع الاولاد في سندوتشات المدرسه، ينفع في الفطار، ينفع في العشاء، ينفع في اي وقت. طعمه لذيذ ومغذي، واحلى كمان من العيش الشامي والعيش السوري والكلام ده كله. حاجة كده مغذية للأولاد وطعمه جميل. وكمان ينفع تعمليه في الفرن الغاز بتاع البوتاجاز أو في الطاسة، مفيش أي مشكلة. وعاملة معاكم الفيديوهات دي قبل كده على القناة. شايفين بقى شكل الرقاق يفتح النفس من غير أي حاجة. يلا بينا نقول بسم الله، اللهم صل وسلم وبارك على الحبيب المصطفى. دي فيديوهات اهيت احنا كنا عاملينها مع بعض، وعاملين مع بعض العيش الفلاحي والرقاق، وكمان عاملاه لكم في الطاسة. ادخلوا على القناة هتلاقوا كل الفيديوهات دي. هنا كده يا بنات معايا لبن حليب، تمام. وكمية الدقيق دي تقريبا كيلو ونص، تمام. هعمله معاكم النهارده من غير خميره. انا زي ما قلت لكم في الفيديوهات اللي قبل كده ان الرقاق الفلاحي اساسا مش بيتحط له خميره، بس انا كنت عاملاه معاكم حاطه له خميره. انا في العادي بتاعي بحط له خميره، وبحب ان انا احط له خميره لان الخميره بتديله يعني بتحافظ عليه. لو انت عامله كميه مثلا 3 4 كيلو او اكتر وشلتيه في الفريزر، بتطلعيه بيبقى حلو جدا. لو محطوط له خميره بيبقى طري وجميل قوي كانه لسه مخبوز دلوقتي. هنا انا عملت ايه؟ حطيت كده على الدقيق رشه ملح بسيطه، وبدأت ان انا اعجنه باللبن. حطيت 4 مجات من المج العادي خالص بتاع الشاي، لبن او رايب او زبادي المتوفر عندك اعجني بيه. بعد كده بكمل الكمية بتاعتي بالمية. طيب هتقولي لي انا كده مش عارفة مقدار اللبن والمية. اول حاجة كده انا بدأت بقى ان انا اعجن، لميت كل الدقيق زي ما انتوا شايفين، وهبدأ بقى ان انا اعجن العجين بتاعي. حطيت كده نص الكوباية سمنة ونصها زيت. ده مج كده اهو. حطيت على الكمية بتاعتي دي تقريبا كانوا كيلو ونص من الدقيق، او يزيد شوية حاجة بسيطة يعني، تمام. حطيت عليهم من السمنة والزيت مج واحد، وفضلت اعجن فيهم كده زي ما انتوا شايفين لحد ما العجينة بتاعتي نعمت خالص في ايديا. عايزه اقول لكم يا بنات ان مقدار السوائل بتاعه الرقاق زي ما انت عايزه. يعني عايزه تعجنيه كله برايب او بزبادي او بلبن، مفيش اي مشكله وبيطلع احلى حاجه طبعا. يعني كل ما تكوني عامله كميه اللبن او الرايب اكتر من الميه، او عجناه بلبن بس او رايب بس، نتيجته بتبقى تحفه. تمام كده. طيب عايزاه تعملي اقتصادي شويه، هتعملي ايه؟ هتحطي نص كمية السوائل لبن او رايب او زبادي، ونصها مية، تمام كده. يعني الامر سهل جدا وما تعقديش الامور. والرقاق دوت من الحاجات اللي هي بسيطة وسهلة. احنا كده يعني ما سيبناش بقى العجينة تخمر ولا اي حاجة، لان هي ما فيهاش خميرة، تمام. هقطعها كده على طول كور صغيرة، واسيبها بس ترتاح 10 دقايق، وابدأ على طول في الفرد فيها، تمام. لكن لو انت حطاله خميرة هتسيبيه بقى نص ساعة علشان الخميرة تشتغل فيه، ولو في الشتاء تسيبيه مدة اكتر من كده. وزي ما قلت لكم لما بتحطوا عليه خميرة بيبقى نتيجته احلى. انا بحب احط عليه خميرة جدا، لان لما بتبقي عاملة كمية زي ما قلتلك بتبقى نتيجته تحفة. يعني مثلا عاملة 5 كيلو دقيق ولا حاجة، لا تحطي له بقى ايه، كيسين خميرة كده يظبطوه. ولو قعد عندك في الفريزر مدة تطلعي منه بيبقى زي الصابح بالظبط. هنا بقى يا بنات بترشي رشة كده من الدقيق بسيطة، وبتبدأي ان انت تفردي الرقاق بتاعك زي ما انت شايفة. مش بتحطي دقيق خالص على الوش عشان الرقاقة كده تبقى بتلمع وشكلها جميل. ولو انت مش سالكة فيه قوي، يعني اول مرة تعمليه، ممكن تعفري ايدك كده وانت شغالة من الدقيق، والمردنة بتاعتك او النشابة برضو تعفريها، تمام. يعني في الاول تحاولي تعلمي نفسك كده. يعني ممكن مثلا لو لقيتيه بيلزق منك تعفري ايدك دقيق، ممكن ترشي في الاول رشة دقيق بسيطة كده لحد لما تلاقي نفسك شغالة كده وديك خلاص خدت على الفرد. خلاص بقى يعني ايه، شايفين انا ساعات بحط كده المردنة اللي انا بعمل بيها دي او السريع في الدقيق علشان ما يلزقش
بفرد كده زي ما انتوا شايفين، والرقاق بيكون رقيق يا بنات، يعني ما بيكونش ليه سمك كده زي العيش، بيكون ارق من العيش. شايفين سهل جدا. اتمنى اللي وصل معايا لحد هنا من الفيديو ما ينساش يشترك معايا في القناة ويضغط لايك عشان الفيديو يوصل لاكبر عدد، وكمان نعمل له مشاركة كده مع اصحابكم. عايزه اقول لكم بقى انا عامله معاكم الرقاق قبل كده ومسويه لكم على الطاسه. يعني لو عندك بقى كده الطاسه بتاعت الكريب او صينيه كده تكون واسعه، ممكن تسويه عليها، وممكن تعمليه في فرن البوتاجاز برضو، بس تكوني مولعه الفرن على اعلى درجه حراره ومسخناه كويس جدا جدا قبل ما تبداي الخبيث فيه. تمام كده. شايفين بقى بسم الله ما شاء الله الرقاق يفتح النفس من غير اي حاجه. شايفين ما شاء الله حلو جدا. بتنضفي الفرن بتاعك او بتحطي صينيه كده ألمونيا نظيفه في الفرن وتحطي كده الرقاق فيها بتاع البوتاجاز، واول ما بياخد لون من تحت بترفعيه تحت الشوايه. شايفين بقى الرقاق بسم الله ما شاء الله حاجه تفتح النفس. طبعا بتغطيه بفوطه اول ما بيطلع كده من الفرن عشان يفضل طري، وبعد ما بيبرد لو انت عامله كميه بعد ما يبرد خالص حطيه في اكياس في الفريزر. تمام. ده كان شكل الرقاق بتاعنا. اتمنى ان الفيديو يكون عجبكم، ما تنسوش الاشتراك في القناه ولايك وكمان مشاركه لاصحابكم. شايفين بقى طبعا اول ما بيطلع كده بغطيه فوق بعضه، وبعد ما بيبرد بشيله كده في كيس في الفريزر، وممكن تعملي طبعا منه سندوتشات للاولاد تحفه ومغذي. عايزه اقول لكم لو عندكم سمنه فلاحي بتبقى فظيعه في الرقاق، والمخبوزات الفلاحي دي بتخليها جميله قوي.